بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا رحمن، الله الله يا رحيم، 99 اسماء لله الملك العظيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الحكيم. الله الله يا رحمن، الله الله يا رحيم، 99 اسماء لله الملك العظيم. هو الغفار القهار الوهاب، هو الرزاق الفتاح العليم، هو القابض الباسط الخافض الرافع، هو المعز المذيل السميع البصير. الله الله يا رحمن، الله الله يا رحيم، 99 اسماء لله الملك العظيم. هو الحاكم العدل اللطيف الخبير، هو الحليم العظيم الغفور الشكور، هو العالي الكبير الحفيظ المقيت، هو الحاسب الجليل الكريم الرقيب. الله الله يا رحمن، الله الله يا رحيم، 99 اسماء لله الملك العظيم. هو المجيب الواسع الحكيم الودود، هو المجيد الباعث الشهيد الحق، هو الوكيل القوي المتين الولي، هو الحميد المحصي المبدئ المعيد. الله الله يا رحمن، الله الله يا رحيم، 99 اسماء لله الملك العظيم. هو المحيي المميت الحي القيوم، هو الواجد الماجد الواحد الأحد، هو الصامد القادر المقتدر المقدم، هو المؤخر الأول الآخر العابر. الله الله يا رحمن، الله الله يا رحيم، 99 اسماء لله الملك العظيم. هو الباطن الوالي المتعالي البر، هو التواب المنتقم العفو الرؤوف، مالك الملك ذو الجلال والإكرام، هو المقسط الجامع الغني المغني. الله الله يا رحمن، الله الله يا رحيم، 99
وتسعون اسماء لله الملك العظيم. هو المانع الضار النافع النور، هو الهادي البديع الباقي الوائف، هو الرشيد الصبور سبحانه وتعالى. أسماؤه الحسنى نار للقلم. الله الله يا رحمن، الله الله يا رحيم، سبحان من لمن أسماء الحسنى. رد لله الألي العظيم.